غير وقعت لي مؤخرا وقعت لي واحد القضية ديال واحد البنت في هاد السنة نيت. فانا ما كنتش نسجل الفيديو في اول حلقة في شهر 5 من سنة 2024، في شهر 9 ديال 2023، يعني في البداية ديال هاد السنة الدراسيه، كانت بدات عندي واحد جات عندي واحد البنت كتقرا عندي، بنت ممتازة في الرياضيات. بدا في اول contrôle جات هي الاولى، جابت تقريبا 19 ونص، وحتى يعني الاجوبة ديالها، المشاركة ديالها ممتازة جدا، كتجاوب على اسئلة صعبة جدا. شنو وقع لهاد البنت؟ مع مرور الوقت بدات كترافق مع واحد الصحابات وواحد الصحاب، واحد ال clique كما كنقولوا، واحد ال clique، واحد البراهش ماشي من النوع ديالها. ترافقات معاهم، ولات كتدخل وتخرج معاهم، ديما غاديين جايين مع بعضياتهم. شنو النتائج ديال هاد الشيء كله؟ ان هاد التلميذة هذه ما بقاتش لا كتشارك، ما بقات لا كتفهم، ما بقاتش حتى كتجيب النقاط مزيانه. وليت انا يعني كنحاول معها كل مرة ولكن بدون فائده. شنو اضطريت ندير؟ انا كان دائما كندير هذه القضية فاش كنشوف شي تلميذ خرج الطريق، بغى يعني في واحد الفترة ديال خصو يدخل اولياء الامور، كنقول ليه خصك تجيب لي ولي الامر. قلت لها خصك تجيب لي ولي الامر ديالك. مشات هي جابت الام ديالها. فاش جات الام ديالها شرحت ليها الموضوع، قلت لها راه بنتك راه هذا هذا هذا. قالت لي شكرا استاذ على هذا، ولكن هاد الام هذه لقيتها مثقفة وعاقله، عارفه شنو كدير. شنو مشات دارت؟ مشات كتسول الاساتذة الاخرين وكتسول الادارة وكتسول حتى الصحاب ديال البنات هذوك الاخرين اللي كيقراو معاها. شنو اكتشفات؟ اكتشفات ان بنتها ماشي غير ما كتبقاش كتقرا، بنتها ولات كتكمي، بنتها ولات كتكمي. هذه راه ربما عندها غير شي 14 ولا 15 تقريبا، ولات كتكمي. ورجعت عندي وشكراتني، قالت لي كون ما عيطتيش ليا كنت غنخلي بنتي الله اعلم فين كانت غادا توصل. هاد الام دابا هادي ما كانتش كتجي قبل، ما كانتش كتجي تسول، وربما كون كانت كتجي تسول من الباب، من ال sécurité ديال الباب، غادي يقدر تقول ليه غير السمية ديالها يعطيها اخبارها.